شنو دورك بتجهيز السفرة في شهر رمضان؟ الشوربة والتمر يا يما. هاي أهم شيء. اهم شيء. انا اطبخ واكنس واساعد الفقراء. تغسل مواعين. اغسل المواعين وامسح القاع. ما شاء الله وانظف عليك. البيت. فاسوي مثلا وياها الف الدولمه او اسوي وياها البرياني. حلو. او اسوي وياها يعني دجاج او التمن والمرق. شاركيها بكل شيء يعني. طبعا انا علي المسواك. بس المسواك علي. تعال جيب لبن، جيب مي. جيب هاي اهم شيء اللبن والمي. اي هاي انا اجيب لبن، اجيب مي. نعم. هاي كلها هاي. الله. بس اكل وانام. مسواك. مسواك، اكل وانام، والوسطان لاعبين بيها طوبة، اروح ادي. كل ساعة تجيب لك شغلة. كل ساعة جايب شغلة. اي، ما تتعاجز يعني من انت صايم؟ ما لا. تقول لهم تعبت؟ لا، ما اتعاجز. والله انا ما قاعد اسوي شيء، بس ملتهي بالمدرسه اقعد. والله هو كلهم عراقية، يعني لازم تحضيرات رمضان وتحضيرات مسبقة. أكثر الأوقات أنا يعني تحضير السفرة يصير قبل يوم. وانتم اصدقائي، شنو دوركم بتجهيز الفطور في شهر رمضان؟ اكتبوا لنا بالتعليقات وشكرا لكم.